عليكم اعزائي المشاهدين، ومرحبا بجميع المتابعين اللي انضموا للقناه واللي غادي ينضموا. تنقول لهم مره اخرى مرحبا بكم، وانا دائما في انتظار تشجيعكم ليا وبدعمكم. غادي نواصل مسيرتي في القناه ان شاء الله. فيديو اليوم اختاريت لكم شلاضه، واحد الوصفه عباره عن شلاضه بالروز وبالفواكه، تتجي رائعه وجد سهله واقتصاديه مع تحليه بسيطه وفي متناول الجميع. على بركه الله غادي نعطيكم المقادير. اول حاجه عندنا تقريبا نصف كيلو ديال الروز، من بعد ما سلقته في معشقه ديال الزبده والماء وقبيصه ديال الملح، بالاضافه الى 2 بنانات مقطعين و2 ديال التفاحات مقطعين، 2 حكاك ديال دانون فاني او ما يعرف بالياغورت، تقريبا 100 غرام ديال الزبيب. عندنا فواكه فريز تفاح، المهم فواكه تزيين كتبقى اختياريه، بالاضافه لواحد الساشيه ديال فاني وسنيده كيف العاده حسب الذوق، كل واحد كيفاش كيختار التحليه ديالو. على بركه الله غناخذوا الاناء ديالنا، نوضعوا الروز ديالنا اللي تسلق كما قلت لكم وصفيته مزيان. غنضيف ليه هاد البنانات اللي قطعت، ثم تفاح، دانون، الزبيب ديالنا. بعد ما غسلته ونشفته مزيان بفوطه باش ما يطلقش ليا الماء في الشلاضه، نضيفو سنيده كيف العاده، سنيده كتبقى حسب الاذواق. انا هنا تقريبا غندير 4 المعالق، واللي جاتو ناقصه في الحلاوه يزيد. غنضيف الساشيه ديال الفاني، وغادي نحرك الخليط ديالي مزيان حتى تنسجم لي هاد العناصر كلها. غناخذ الطبق ديالي اللي غنقدم فيه هاد ديسير او شلاضه، كل واحد وكيفاش يسميها. غنحاول نصب الخليط كامل هنا، من بعد ما غنسالي الخليط كامل غنرجع لكم ونوريكم الشكل النهائي لهاد الطبق. رجعت لكم من بعد ما انتهيت من التقديم ديال الطبق الاول. غنقدم لكم واحد التحليه اللي وعدتكم فيها بالاول، واللي هي تتكون من طبقتين. الطبقه الاولى كتكون من 100 غرام ديال الشوكولاط الحلو، وتقريبا نسيطرو عندنا نصف لتر ديال الحليب كنستعملوه للطبقه الاولى، والنصف الثاني غنستعملوه للطبقه الثانيه. عندنا 2 معالق ديال الكريم باتيسير، وعندنا 2 معالق ديال الشوكولاط مور. الطبقه الثانيه 2 معالق ديال الكريم باتيسير، كاس ديال سنيده، تقريبا كاس ديال العنبه، فلون ديال الكراميل، و6 القطع ديال الشوكولاط الابيض. على بركه الله غناخذوا الطبقه الاولى، غنضيفوا ليها الكريم باتيسير. من بعد ما ضفت كريم باتيسير غنضيف ليه 2 معالق ديال الكاكاو، وغنحرك الخليط مزيان باش ما يتكورش كريم باتيسير لينا. نشعل البوطه ديالي على بوطه مهيله، نحرك الخليط مزيان حتى دوب لينا هاد الكويرات ديال الشوكولاط.
ونرجع لكم باش نكملوا بقيه المقادير. من بعد ما درنا قطع الشكلاط وعقد لينا الخليط ديالنا، تنحركو مزيان حتى كيولي على هذا الشكل، ومباشره تنطفيو عليه النار وكندوزو نصبوه في الكويسات اللي تكونوا حضرناهم من قبل. نزيدو شويه فات وندخلوه للثلاجه حتى يعقد لينا الخليط مزيان، ونضيفوا ليه الطبقه الثانيه. من بعد ما حضرنا الطبقه الاولى ودخلت الكيسان الفريغو باش يتماسك لينا الخليط، غندوزو لتحضير الطبقه الثانيه. غناخذوا كاسرون، غنشعلوا البوطه ديالنا، غنضيفوا كاس ديال سنيده باش تكرماليزا لينا. سمحوا لي البنات بلا ما نحركوا الخليط. من بعد ما ولينا الخليط ديالنا هكا على شكل كراميل، غناخذوا الحليب اللي دفيناه من قبل، اللي ذوبنا فيه النشا والفلون ودفيناه من قبل، وغنزيدوه على الخليط شوي بشوي. واخا يتحجر لكم هكا ما تخافوش. من بعد غادي تطلق الخليط، نحركو حتى يذوب لينا هاد السكر يتحجر، وغادي يولي لينا على هاد الشكل. من بعد ما داب لينا داك السكر ضفنا ليه وعقد لينا الخليط، ضفنا الشكلاط ونحركو مزيان، وغناخذوا الكؤوس ديالنا اللي كانت في المجمد ونصبوا عليهم الخليط وغنردوهم المجمد. بسم الله. صدقوني يا البنات هاد التحليه كتجي رائعه المذاق. غنعاودو نردوهم للفريغو، ومن بعد غنوريكم التقديم النهائي للتحليه. من بعد ما انتهيت من تزيين الاطباق بجوج، كنتمنى جاو على هذا الشكل، تنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، ودائما انا في انتظار تشجيعاتكم ودعمكم ليا باش ان شاء الله نزيد في مسيرتي للقدام.